من إلى بيت الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم من وجهه شمس الضحى من خده بدر من ذاته نور الهدى من خلفه بحر الهمم إن نلت ياري الصبا يوما إلى بيت الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم قرآنه برهاننا نسخا لأديان مدد إذ جانا أحكامه كل سهول صار الندم إن نلت ياريها صبا يوما إلى بيت الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الهزيم فضلا وجودا والكرم إن نلت ياريها صبا يوما إلى بيت الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي